الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان.